سيداتي انساتي سادتي، طابت اوقاتكم جميعا واسعد الله اوقاتكم وتقبل الله منكم صيامكم وصلاتكم. نستقبل معا بكل فخر رجلا من عز الرجال واجدع خلق الله، والكلمة المسموعة والرايه المرفوعة، واكتر واحد بيحب اصحابه زمايله واللي يحب زميله ربنا يديله. الينا واليكم ال first وانا ال number 1 معالي القيصر الباتشينو العرب لطفي العبدلي. القوات تتقدم وعزة جلالة الله والخدمة الشريفة وديني ومعابد، والله العظيم ثلاثة أصلي عبدلي. عسلامة، مرحبا بكم. والله بجد عليا راه هذا قاعد يقول الباتشينو العرب وانتم تعيطوا يا لطفي باش تركب لي في مخي باش نصدقها على الاخر. حسيلو مرحبا بكم، مرحبا بالجمهور المهبول اللي عندي هنا، ومرحبا بالعباد اللي قاعدة تتفرج فينا في الدار. مرحبا Cabaret Band بايا ستوديو عبدلي Show Time. مرحبا بكم في عبدلي Show Time، مرحبا بكم. اليوم هذا نهار الاحد، ثاني احد في رمضان، جونا باهي، جونا فسفس كما يقولوا. العباد قاعدة تتبع، العباد قاعدة تتفرج، العباد قاعدة تبعث لنا في المساجات. نحن نفرحوا برشا كي نشوفوا قناتنا ناجحة، كي نشوفوا مسلسلاتنا ناجحين، كي نشوفوا برامج تاعنا ناجحين، كي نشوفوا السيت كومات تاعنا ناجحين. هذايا حلم اي قناة. شرب ماشي مليح، القضية مشى مليح بالكدا، الهربه مشى مليح بالكدا، امورنا بايه. البرامج اللي قاعدة تتعمل في رمضان قاعدة تمشي مليح، نوفل ماشي مليح، لطفي العبدلي ماشي مليح، الحمد لله يا ربي. عبدلي Show Time ديما ناجحة بقدره ربي. وهذا الكل على خاطر عندي جمهور مقربع مهبول مش normal. لا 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 لا، نلقى فيكم بيعة القناة أخرى. وبصراحة عنا الربح زادة متواصل في عبدلي Show Time. عنا Ford Fiesta مازالت موجودة، كرهبة طيارة برشا، stable confortable، فيها toutes les options اللي تحبوا عليها. تبعثوا حرف A على 85 899 تنجم تجي تهز الكرهبة نتاعك من هنا لاخر رمضان. الكرهبة باش تخرج، donc كثروا من les SMS. وتوا قبل كل شيء نحب نقول لكم على les invités نتاعنا. عندي des stars، عندي نجوم اللي صنعوا les grands succès نتاع رمضان. باش يكون بحذانا نجيب بالقاضي، وباش يكون موجود مع النجم الساعد ال beau gosse محمد مراد. شكون بحذانا زاد un grand artiste اللي في وسط polémique صايرة مع مسلسل نوبه مع عبد الحميد بوشناق، le grand سمير العقربي، باش يجي يوضح الحكاية بالضبط والمسالة ذي والكلام اللي قالوه في الفيديو. باش تكون حنان العش موجودة معانا زاده ب Kids Dream معاها ولاية تحفون برشا، ممكن هو sa nouvelle star زاده نتاع التلفزة التونسية. اقعدوا معانا ما تمشيوش، فاصل ثم نعود.